سي لوكازيون باش تعرفي على لي زاستيس تاع محي الدين. السلام عليكم لي ديزات. اليوم غادي نشكلها السور على بالك. راني شاك باللي راح اليوم افير راباج. وي معليش ما كاينش اتقان. بون اليوم ماشي ميتي ماشي سي اف بي. اليوم كما قال عبد الله سي دي زاستوس. لا بروميير استوس كيما نعرفوا بون في الجزائر ماشي غير في الجزائر مي عندنا بروبليم مع كي نكونوا رافدين كيسان ولا نشربوا باغ اكزومبل قهوه ولا في الدار دون ان جاردان ولا دون ان جاردان كاين لا بوسيير كاين من داك تحلك ناموسه تحلك دبانه سورتو دبانه سورتو. دونك لاستوس الاولانيه اللي هي هذه غادي نبداو بها سوا ديزون عندنا كاس عندنا كاس هاوليك فيه الماء ولا فيه جو سورتو كونتر لي بواسون سكري نحكموا اون كيسات باغ اكزومبل كيما هذه. داكور اون كيسات من نوع سامبل من نوع سامبل تاع مقروط ولا تاع قريوش ولا بومبورت بيان سور. دونك لا كيسات كيما رانا نشوفوا انا درت لها ديجا درت انا ان بوتي ترو عبد الله باش ما نقعدش. دونك لوبجيكتيف تاع لاستيس باش نفهموها ريزومي سي دو بروتيجي لا بواسون تاعنا كونتر دي اجون اكستيريور. فوالا اكزاكتومون. دونك فوالا اون كيسات درنا بوتي ترو كيما رانا نشوفوا باش ندخلوا اون باي. بيان سور بيان سور نشرب برك ديريكت سورتو مساكن والله لي ماسون ولا اللي يخدموا دون دي شونتيي لا بوسيير وكاع مساكن يضروا. دونك فوالا لا باي ندخلوها في لو ترو اللي درناه سا نو دون سا ومن بعد نوتر بواسون ولا نوتر فير اي بروتيجي. سي بيان سا. نو هذه شوف مليحه صفيقه حره على هذا لاستيس هذه اللي حتى صوفي لا في دو مليون دالجيريان. هذه لا بروميير سهله بزاف بديت بها. دروك لا دوزيام جينيرالمون عندنا ان بروبليم مع لي تيليفون تاعنا كي نحبوا نديروهم في الدار يتشارجاو. دونك من داك التليفون تاعنا يتشارجا في الدار مقيوس في الارض ولا بالك يكون الماء سا بو كري سي دونجورو ولا يجي واحد يتيريه. كاينه سا ديبون. دونك اون ا بوزوان دون بوتاي بوتاي نورمال تاع شامبوان. هذه صعيبه على بالك غير تبعوني بالعقل. لا بوتاي هذه نحو كيما رانا نشوفوا هنا الفوقاني. انا بديتها ديجا عبد الله باسكو ما نقدرش بيان سور احسن نورمال. فوالا نحو الفوقاني هكذا. داك بالك على صبعتك برك يا محي الدين. انت انفيتي عمونا الجزائر قاعد اونتي. دونك فوالا كيما نحينا لو بو هذا الفوقاني لا تيت ومن بعد واش نديرو نحيو ان مورسو هكذا برك ومن بعد تعرفوا علاش انا نحيت ديجا بديتو. داكور كوم سا يا لطيف. نو سافا سي با دونجورو. بون نبداو بهذا نحيو باغ اكزومبل نحيو باغ اكزومبل هذا هكذا. داكور اوب لا مارك تاع الشامبوان بو امبورت. بو امبورت. داكور اوكي. عاوني منير شد معايا برك نحيو هذا الموس هذا تاعك محي الدين. الموس معليش ما في ضرب الموس باش نعرفوا جمال مسكين مدهولي. فوالا كيما شفنا باش هكذا نحو لا بارتي هذه سي سامبل. فوالا هكذا ومن بعد نحو اون بارتي منا لا بارتي هذه تاع الشارجور. دوك من بعد تفهموا علاش لا بارتي هذه اون بارتي صغيره نحوها برك هكذا. فن كبير. منير عاوني. اوب سامي هذه التجربه العلميه ما قايبر. داكور لا بارتي هذه اوب سون في سا. بون فهمتوا شويه. بون سي سامبل يعني نو تفهموا. فوالا تما خدمت انت كوك تاع تليفون تسمى دوك سا نو دون سا. درنا ان ترو هنايا ونحينا لا بارتي الفوقانيه كي تبعي عليا. اي ميتا بالضحك محي الدين باش نتفاهموا. بالي شي حي ميتا. بون عندنا تليفون وحنا نبداو هاوليك تليفون. محي الدين دقيقه برك اسكو تقدر تولي التليفون تاعك تليفون حطبه ما عنديش تليفون. بون محي الدين هذا التليفون هذا خدمته الخدمه هذه. التليفون هذا ولا هذا مليح يقيسوا لي على بالك هذا قرعه شامبو غالي التليفون تاعك هذا من نوع قريلو. لو تليفون هاوليك ابخي نديروه في لا شارج نحطوا التليفون هنايا سا نو دون سا ومن بعد سوبوزون هاي ليك لا بريز اوكي نجوزو التليفون هكذا. داكور ولا بريز هكذا ومن بعد يقعد سسبوندو ويقعد دان سيبور هكذا. كيف تحط التليفون؟ سي ولا غير في الالبوم مليح العبسه.
سي جيني. سي جينيال. ولا نورمالمون تدي بري نوبل محي الدين عباك نصيحه قرينك. فوالا هذه الاولى. بون فهمتوها كاع تقدروا ديروها. اسكو تقدر تخدم لنا واحد 35 تاع الشامبوان كنت القرعه من عندنا. انا كون يخدم لهم نروح غدوه الصباح واحد يخدم لي القرع باطل بوغ ريسيكلي اون بوتاي ولا دي بوتاي لي بوتاي. برك لو كان خير التليفون افضل تسمى محي الدين باسكو عباك تلفزيون كرونيكر تاع سيستم دي زاد عنده تليفون تاع 250,000. محيدين امين قال لك نخدموا كيف تخدمهم هو يبيع. باش ندير كوميرس نخدم 40 نحطهم في مارشي 12 نبيعهم. كومون بروتيجي ان تليفون وني نضرب في مارشي 12. بون هذه صعيبه شويه بوغ ريسيكلي اون بوتاي. لازمنا اون بوتاي دو 2 لتر. هذه على بالي ما حش نقيسها. هذه سورتو بوغ النساء اللي يريحوا في الدار ولا شي بانيات وكاع يخدموا حراره. شحال قلنا قرعه. شهوه حراره. حراره. صوف. داكور داكور حراره. واللي قلنا ان سيبور. هذا السيبور دوك من بعد نفهمكم. بون شنديروا نقطعوا القرعه نص. دوك نهضروا مع الحاجه راكي تشوفي فينا الحاجه راهي تشوف فينا. كان على الطاوال خطيت كيفك على جاب لك قرعه تاع الماء. بون القرعه تاعنا نسحقوا غير لاطيت هذه الفوقانيه. نص لازم تقرعه كي شغل تكون مدوره. دونك من نوع مدور فوالا. نقطعوها باش تمد لنا هذا الشكل. دوك نوريكم هذا الشكل هكذا. نسحقوا غير لاطيت كيما راكم تشوفوا. ومن بعد هذه صعيبه ليكيب ما تضحكوش عليها برك. ومن بعد نعاودوا نتبعوا القرعه كيما راكم تشوفوا حتى لتحت هكذا. اوب محيدين من بصح الحاجه اللي ديرها هذه اللي علاش حاجه مسكينه باش تقطعها مسكينه تقطع روحها ينجم يعاونها ولدها ولا. داكور فوالا. ومن بعد نكملوا هذه هكذا. هذا غير شي واحد مالو زعما تقول له يقطع قرا نقول لك ماني خرفت مسكينه. انتوما اونتر تنجموا تهضروا ولا بوزي دي كيسيون ولا. فكرنا باش غير يدويه لا عندك الحق. سينو محيدين عندي كيستيون نسالك. صافا انت يا اخي. صافا تخي بيان. ما كاينش مشاكل ياك لا هذه لو كان زعما ما خصك لا يا خويا عاودوك. سا نو دون سا. هاوليك البوت تاعنا لا تيت. ومن بعد نحطوا معاها بالطول. منير عاوني. خلصوا من بعد. منير لاجوا. فوالا. والله حب نشوف شي فكره يعني. هذه ما نسحقوهاش. هذه سي غير هذيك لا بارتي. اكزاكتومون. داكور. ومن بعد داكور نحكموا البوشون تاعنا هذا. اون تخاص على حسب البوشون تاعنا بالموس ثاني. بالموس وي. هذه صعيبه شويه. بالك صباعك يا محي الدين راك خالعني على بالك. برمي بليسي تاع السيستم دي. اي هذه راح علاش قلت لي تفيق على محي الدين اللي راه العشاء تاعو. يعني تقدروا تهضروا. تقدروا ماشي انا قلت لك اسمع قلت لك زعما لو كان ماني كبيره ولا جوزه تقول تعيط لك وليداتي ونقطعوا القرعه تقول ماني خرفت مسكينه وشي. سا نو دون سا. فوالا نورمالمون سافا. نديروا ان ترو على حساب البوشون. لو بوت هو باش الحراره تاعنا جينيرالمون نساء مساكين ولا الكبار كي يخدموا حراره سوف تهرب لهم طيح في الارض تتزربع كاع. دونك البوت هو ان سيبور كي سوا فيكسي باغ اكزومبل. انا مديت لكم ان اكزومبل برك باغ اكزومبل في كرسي ولا عبد الله باش نخدموه هكذا. نخدموه هكذا باغ اكزومبل هذا كرسي. تستعمل منير كوم كرسي. منير بعد خلصوك. عندك شاك ومن بعد بعد الحصان. فوالا. à peu près ça nous donne ça. Ça nous donne rien. C'est هاوليك ان سيبور او فيكسي باغ اكزومبل في اون شاز. بون الحراره تاعنا ابارامون كبيره شويه باش تجي زعما لداخل تحطها لداخل. مي معليش. ومن بعد ندخلوها لداخل. فينالمون انت لافا مليحه الديبي تاعك لي ايام. اي ديبي لا غالب سي كومبليكي. ابدا بلافا محي الدين. ولا دير كيما الكوزينه لا بروشين فوا خدمهم واجدين. وحنا زعما نعفسوا لهم خدمنا بعد لحظات تبدا واجده زعما. داكور فهمتك. سا نو دون سا هكذا. ابوبري فوالا كيما فيكسيناها تتفيكسا هكذا ولا داما يتخدم. وتجبد الصف. ومن بعد لابال تاعنا نجبدوها من تحت هذيك باش ما تهربلهاش هذيك تاع الصوف تقعد فيك. ورا يدور.
سي مانيفيك فوالا باش ما تطيحش لا بال برافو سي لاستيس دي زاستيس براتيك علاش لا في الدار لاستيس لا بلي موفونت كيما قال ça ne coûte rien recyclage تاع des bouteilles de 2 litres bouteilles de shampoing والله صح ou comment éviter les Voilà. insectes ولا لا poussière تقدر دير لي زاستيس تاع محيدين وتقطع يدك على فان 5 بوان سيتير مليحه ثاني يعطيك صحه محيدين متبر